التلفزيون الجزائري الرسمي جابوا واحد المغربي شاب، قال لك حكموه مدخل السموم على الحدود الجزائرية. اولا ربي يحفظ بلادنا من هذه السموم، وتحية bien sûr للامن الجزائري اللي راهو يحرس في الحدود تاع بلادنا. المهم قال لك هذا الشاب جابوه يتكلم في la télé. الشيء اللي حيرني c'est كي حطوه يتكلم، اللغة تاعو ولا اللهجة تاعو ظهرت لي شوية bizarre، قريبه لينا للجزائر. هو جزائري ولا مغربي؟ نروحوا مع المثال الاول، اسمع bien. نقلعنا، كي جانا قلعنا direct لراس الريح، بقينا تما. كي قلعنا قلع قندوسي قدام، قندوسي صرفاقه مورا محمد. هذه تاع قلعنا قلعنا قلعنا، هذه تسمى تعرف هذه لا ما فيهاش لا غبار عليها. كيف هذا الشاب اللي مربي في المغرب وعايش في المغرب وجاء ربما في مهمة هذه اللي مدخل فيها السموم، قال لك يحكي normal ويقول قلعنا قلعنا قلعنا.